ابونا العلم حج حمزة، اكبر مقاول ببغداد. شلونك عمو؟ ان شاء الله بخير. اهلا وسهلا بنيتي، مبروك التخرج. الله يبارك فيك، اشكرك. اخوي وحزام الظهر كبيرنا بلال، ثاني احسن مقاول ببغداد. مرحبا. تغريد مرت بلال، احسن طباخه بالعراق، نفسيتها فدوى الله. هسه راح تاكلين وتقررين. يسرى احلى بنيه بالدنيا، على اسم أم الله يرحمها. الله يرحمها. عبوره، يعني الجمال والنزاكه والاخلاق. وتغريد حامل، ولي العهد جاي بالطريق. عافية برهم، ولي العهد ان شاء الله نسميه حمزة بلال حمزة صالح على اسم ابويا. ان شاء الله. تقومين بألف سلامة. الله يسلمك. حبيبتي. عمده، يعني صاحبي وصديقي، يعني الفلوس صايغ ما احكي لك، يعني التراب بيده يصير ذهب. وخاطب بس كون يستعجل شوية حتى فضة. اهلا وسهلا. هلا فيك، الله يسلمك. هاي من عندنا؟ يا هلا يا هلا، صفاوي الحب كله، اطيب قلب بالدنيا. اهلا وسهلا بك ليلى. بالمناسبة انت احلى من الصور بهواي. شكرا. لك طلع عندك ذوق. لا شعبالي، تربيتك ما راحت ببلاش. ابو الروم اخر العنقود، الحب الابدي. تعال. شلونك؟ يا حبيبي، بس انا احب ابراهيم اكثر منك. واعي دير بالك، يعني دير بالك. يلا عاد كافي، كتلنا الجوع. يلا يلا. يلا بابا تعال تعال جدو. يا الله استريح استريح. عمده مو انتبهتي له اليوم؟ اي كلش هادئ، مو طبيعي. تعال بابا، يلا تعال حبيبتي. يا هلا. شوية عندنا تستاهل. طابختنا اليوم. وكليها. تغريد اليوم مبلع عليك. لا والله. خليك ما راح افتح الباب. عشت ايدك. شنو ها. يلا ليلى. تغريد بعد تغريد. اليوم ليلى لازم تاكلين. هلا كملت السبحة. هلا بمصعب. عمتك تحبك. شوف من اجى شوف. يا هلا. تعال يابا تعال. صار عندنا ثلاث محامين بالبيت، يعني بيت ابو بلال صار محكمة. يلا تفضلوا، يلا يلا. يلا تفضل. يلا بسم الله. اعطيني رقيه بلا يلا. زحمة. حجي هاي بسم الله، لا على مود. يلا يلا يلا. شلونك عيني؟ يلا عماد، مد ايدك، يلا ظل تباوع.